المسلمين الذين يصلون حياتهم الصحية لو ما صلوا ما كانت بهذه الدرجة وهذا القدر. احنا ما نحس بهذا، لكن اسمعوا كلام الطبيب الدكتور شنو يقول في فوائد الصلاة الصحية. بس لو الواحد صلى لله لكن أيضا يرجو هذه الفوائد راح يحصل عليها، لأن الله خلق الخلق وهو يعلم ما يصلحهم. ما شرع لنا السجود بهذه الكيفية 7 أعضاء إلا فيها فائدة أخروية ودنيوية. ما جعل الركوع بهذه الصفة إلا فيها فائدة. ما حثنا على الخشوع إلا فيها فائدة أخروية ودنيوية. خلينا نشوف التقرير إلى بعض فوائد الصلاة الدنيوية. الصلاة عبادة يتقرب بها العبد من ربه دون الرجوع إلى فوائدها، ولكن من كرم الله للمسلم أن جعل للصلاة فوائد عديدة، سواء كانت فوائد إيمانية أو نفسية أو بدنية. السجود بالذات له فائدة جميلة جدا على المخ، كما أن له فائدة على باقي أجزاء الجسم. على المخ بيفرغ الشحنة الكهربية اللي موجودة في المخ، ولذلك حتى عملنا رسم مخ للناس اللي عندهم صرع وهو مش ساجد، وعملنا له رسم مخ وهو ساجد، فوجدنا أن أثناء السجود بتزول الكهرباء الزايدة اللي في المخ. وأثبتت الدراسات الحديثة أن الصلاة الخاشعة تهدئ النفس وتزيل التوتر. عملوا صورة لواحد خاشع وعملوا صورة لواحد ليس في حالة خشوع، فوجدوا أن الصورة اللي احنا شايفينها صورة في الأشعة المغناطيسية أن الدم كثير بيتكاثر في المنطقة الأمامية دي، ودي اسمها منطقة الناصية. الإنسان لما بيصلي بهذه المنطقة بيتدفق فيها الدم كويس جدا، فتجد أنك أنت منطقة الناصية عندك قادرة على اتخاذ القرار. فإذا أردت أن تكون رجلا تتخذ قرار كويس عليك بالصلاة. قضية السجود نفسها بتزيد تدفق الدم في المخ، يقوي التركيز والحافظة، ويخليك بعد ما تكبر إن شاء الله وتبقى راجل كبير الناس كلها بتخرف، إنما أنت كمصلي ما بتخرفش وما بتلخبطش، الذاكرة عندك كويسة. الناس اللي بيجيهم ضربات قلب زايدة لو بيسجد كتير بيفرغ الشحنات اللي في القلب. يقول الدكتور أليكس كارلل عن الصلاة وهو الحائز على جائزة نوبل في الطب: إنها تحدث نشاطا عجيبا في أجهزة الجسم، بل هي أعظم مولد للنشاط عرف إلى يومنا هذا. حركة الإنسان وهو واقف وبعدين ثم راكع ثم ساجد، هذه بتزيد الضغط داخل الأوعية الدموية، تخليها تنبسط وتخليها تنقبض، فده بيجعل الأوعية الدموية بتاعت المخ مرنة، والإنسان اللي بيصلي ما تجيلوش سكتة دماغية، لأن الناس اللي بتجيله السكتة الدماغية بتكون الشرايين بتاعت مخه ماهيش مرنة. الراجل اللي بيصلي واخد على الركوع والسجود والشرايين مرنة. الرئة بتتكون من 3 أماكن: منطقة سفلى، منطقة وسطى، منطقة علوية. المنطقة العلوية دي دايما قليلة الدم والدم فيها قليل. بنجد ان السجود بيخلي الدم يتدفق الى المنطقة العلوية اكتر، فبيحمي الانسان من الامراض زي الضرن، وبيحميه من سرطان الرئة، لان الدم بيتدفق وياخد معاه هذه المواد ويخرجها خارج الجسم. الصلاة كمان بتفيد القلب جدا، لانها بتحسن الدورة الدموية بتاعة القلب، والحركات الفجائية بتاعتها بتخلي الضغط يعلى وينزل، فبتحسن بتتعود على الضغط الفجائي والحركات الفجائية. لو ارتفع عندك الضغط لأي سبب من الأسباب ما بتتأثرش، لأنك متعود عليه أثناء الصلاة. طبعا الكلام ده بيحصل، في ناس بتقول احنا بنصلي وما بيجيلناش الكلام ده، لأنك ما بتصليش زي ما النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا، شادد الساقين وشادد ظهرك. لو انت اتبعت سنة النبي صلى الله عليه وسلم في كيفية الصلاة هتجد هذه الآثار. ومع كل هذه الفوائد وغيرها كثير، يبقى الأساس في أداء الصلاة التعبد لله وحده، وليس الحرص على هذه الفوائد، ولكن ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.